السلام معايا كيزات، لاباس عليكم؟ mini vlog اليوم. عندي اليوم الروينه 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 الروينه. الدار الاولى كنت خملت، باقي كاع ما جمعتو. ويلاه جبت ولدي ومشيت تشديت. شوف، اليوم عندي الصابون. المهم، كيف كتشوفوا، روينه يا اختي، روينه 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 روينه. هنا هاد الماعن كنحطو هنايا حيت باقي خصني ندير شي بلاكارات الفوق هنا. اختي البارح عييت عييت عييت، قلت خلي اختي نرتاح. شوفوا الروينه. المهم، انا مشيت جبت التقديه اليوم. المهم، اليوم ال vlog ديال اليوم كيفاش ديروا تقداو ب 1000 درهم، 1000 درهم تحاولوا تقتصدوا عليها، تكملوا بها الشهر. المهم، كيف كتشوفوا الخضره، انا الخضرة ما عندي خاسرة في الثلاجة ديالي. من الثلاجة ديالي خاسره، ما كنديرش، ما كناخذش الخضرة بزاف، كناخذ على قد الحال. باطا والبصله ماشي مشكل، كناخذهم. Mais الخضرة la fine كناخذ بحال هذا نص كيلو ولا نص كيلو، مطيشه كيلو، هذا نص كيلو. شفتوا، كناخذ على قد اللي غادي نقضي، غادي نص كيلو. المهم، هنا التقديه هي اهم حاجه، هي التقديه ديال الهري اهم حاجه. كيف قلت لكم، اهم حاجة هي التقديه ديال الهري، واللي هي خصني نتقداها ونحطها، ونكون في الاخر ديال الشهر ما بقاش عندي الخضره، ما بقاش عندي المصروف، كنلقى الخضرة ديال الهري اللي فات. نقدر ندير العدس، نقدر ندير غير نتعشى مع وليداتي، ندير الفول. دابا راه في البرد انا كيعجبني des salades هكا ديال العدس. المهم، انا كنجيب كيلو لارو، كيلو لارو ديال الشوفان، كيلو لارو العدس. جبت غير نص كيلو حيت déjà كان باقي عندي العدس، ها هو. كنت جايبه كيلو لارو، بقى عندي نص كيلو. المهم، زدت اللي بقات عندي، ما كنزيدش. اللي باقي عندي، السلعة اللي باقي عندي ما كنزيدش، كنزيد غير نكمل عليها. بحال هذا جبت لي ربعه، عندي باقي عندي نص كيلو ديال الروز glacé. بغيت ندير ان شاء الله في ال salade. المهم، هاد الفرماج الاحمر كنجيب انا 30 درهم، 35 درهم، هذه 34 درهم. كنجيبها 34 درهم. و déjà كنت جبت الشهر اللي فات، كنت جبت هذه ديال الموتزاريلا، جبت ديال تقريبا نص كيلو، درت نص الشهر اللي فات، وهذه خليتها باش نديرها مع هذا الشهر. المهم، اللي بقات عندي ما كنعاودش نخسر. وغنقول لكم في الاخر ملي غنعاود هذا، غادي نقول لكم في المونتاج، نقول لكم شحال خسرت ديال الفلوس. كنجيب هاد الزيت صحيه، وحاولوا حاولوا تكونوا نتوما معنا في المقاطعه. انا مولفه كنجيب اريال ديال ماكينة الصابون، باش نكون انا ايد وحده مع خوتنا في غزه. اضطريت انني نجيب هذا، وان شاء الله نبداو نشجعوا زعما المنتوجات الداخلية ديالنا، حيت ماكشي اشهار ولا شي حاجه، ولكن علاش لا حنايا نربحوا زعما اللي باغيين يقتلونا وباغيين لينا الشر، ونخليو وليدات بلادنا اللي كيتقاتلوا باش انهم زعما يديروا المشاريع ديالهم في البلاد. داكشي علاش نحاولوا ندعموا الاقتصاد الداخلي ديال البلاد ونجيبوا المنتوجات ديالنا. كيف قلت لكم، انا مقاطعه اريال، الشركات عارفين من تابعه. المهم، جبت هذا، جبت اوني، انا اوني كنقول بلي ديال البلاد. هذا déjà كان عندي، باش ما نكونش معكم صريحه، هذا كان عندي. انا كنحاول نجيب ديال شهرين، بحال دابا هذا انا نحاول يديني هذا الشهر، ولا بقى لي الشهر الجاي كنزيد عليه، كنجيب واحد اخر، يعني الشهر الثالث كيبقى لي ما نقدر ما نجيبوش. بحال دابا هذا جافيل باقي فيه النص، جبتو اللي الشهر اللي فات، بقى عندي النص. ثاني كروه هو جبتو الشهر اللي فات، 5 يطرو كيديو لي تقريبا شهرين، حيت هذا تقريبا انا كنزيد فيه، ما كنخليش هكا حيت نروح. les pâtes ما جبتهاش كاع، حيت déjà كنت جبتها الشهر اللي فات وما كنتش شفت بلي راه باقي عندي وعاود جبتها. المهم، باقي عندي ما جبتهاش. المهم، كنجيب كيلو، كيلو ونص، حيت les pâtes كنديرها مع لا هذا la sauce béchamel، كنديرها مع هذا، كنديرها مع la crème fraîche والفرماج وهذا، كتجي زوين. المهم، ما جبتهاش. هادو les sauces كنحاول ما نكثرش منهم، حتى هما جبتهم. لا، هادو حتى هما ما جبتهمش، كانوا بقاو عندي من الشهر اللي فات. المهم، اربعة هادو عاوتاني فرماج، كنجيب هادو على حساب les salades. واخا ماما، واخا، اجي حيد لخوك شي حاجة دارها فمو طه. هادو الطون كنجيبهم على حساب les salades ولا البيتزا، وهادو بعض المرات كنجيب غير جوج منهم على حساب. كيف قلت لكم، الحاجة اللي كتكون عندي ما كنعاودش نجيبها. بحال هنا بقى عندي هذا ديال الشهر اللي فات، بقاو عندي ديال الزا، ما قلت بلا ما نجيبهم، ولكن غادي نزيد واحدة اخرى. غنزيد واحدة اخرى غير مع التقول، راكم عارفين. قلت غادي نزيد واحدة اخرى، ماشي دابا، نعاود نتقدم، مازال باقي غنتقدم. غنزيد واحدة اخرى حيت كنبغيها كيكة، انا كتبغي دير حريشات الوليدات، كيكه، قلت شي حاجة كيدير. غنزيد باكية وغنزيد ديال الكاكاو. المهم، هذا يلاه جبتو جديد، غادي نجربوه. هذا كان بقى ليا الشهر اللي فات، هذا هو اللي بقى ليا الشهر اللي فات، كنديرو السبع. هذا تا هو جبتو الشهر اللي فات باش نجربو، شاقور باقي كاع ما خدمنا به، شاط لي من الشهر اللي فات. وهذا دحميس، هذا جديد، هذا غنجربو ان شاء الله ونقول لكم شنو كاين. الخضرة كيف قلت لكم كناخذ غير نص كيلو، نص كيلو، نص كيلو، حيت الثلاجة خافه ليا، وباقي ان شاء الله حتى ناخذ الثلاجة عاد ديك الساعة ناخذ ونبدا زعما ناخذ ونخليه، كناخذ غير على حسب النهار. البصله بقى خفيفة بزاف، صافي. وخديت، واخا، وخديت الزبيب. ان شاء الله كندير لوليداتي مع كنجيب ليهم باباهم هذا على حسب اللوز والكركاع والتمر. سمحوا لي على الويل، اللوز والكركاع والتمر كيجيبوا لهم. كيجيو. وكنديروا ليهم بحال الكرانولا، بحال ديال الطاقه. المهم كندير لهم هادو الروينه، حيت دابا جبت صحاب ديال الماكين، الصابون، الحوايج. المهم درت الحوايج كيتصبنوا هنايا وغادي نمشي نتغدى، بقاو معايا. شامبوان تا هو بقى عندي من الشهر اللي فات. الشامبوان فين هو؟ الشامبوان وصابون البلدي. المهم كلشي كنحاول نجيب داك الشيء اللي غادي يخصني، يعني اللي ما بقاش عندي كنجيبو، كنحاول نجيب هكا كبيره، واللي باقي عندي بحال هكا داكشي اللي طايب بحال هكا كنجيب اللي خصنا، ما كنجيبش هنا. واخا اوني، هذا اوني جبتو، واخا باقي عندي، ها هو ديال الشهر اللي فات، حيت يلاه حليتها باقية عندي عامره، mais كنجيبها حيت كتجيبني حتى النص ديال الشهر كتسالي ليا. كنجيبها في الاول ديال الشهر باش نتهنى، ماشي الا سالات كتبقى. هذه كان غير 2 لتر كتقدني صافي. العطريه كنجيب ملي كتسالي ليا كنطحنها على يدي، ربعه ربعه ربعه، وسكر السنيده راه باقيين عندي، كنت خديتهم وباقيين عندي، داكشي علاش ما جبتهمش. اعزكم الله، عندي الدنيا باقا كلشي مرونه. شامبوان كيف قلت لكم هذا باقي عامر، ها هو اللي كناخذ، ولكن ما ننصحكمش به حيت هو تابع ليهم. المهم هو وجونسون حتى هو انا غادي نقاطعو حيت باقي عندي من الشهر اللي فات ما جبتهمش. هذا واخا كيوافقني لشعري، مزيان لشعري، ولكن ما غاديش نعاود نجيبو حيت ماشي مشكل شعري، ماشي مشكل نغسلو غير بالصابون ولا التين، mais ما نعطيش فلوسي لهذه. حتى هي ما غاديش نعاود نجيبها. وجونسون وهذا ما بغيتش نذكر سميتو. كيف قلت لكم اعزكم الله، هذا سانيكروا باقي عامر فيه النص، حيت كنجيب 5 لتر كان بحال الروح كنزيد فيها الماء باش كتقدني بحال خشبه. المهم هاد المنتجات هذا وهذا وهذا ما غاديش نعاود نجيبهم على حساب ان شاء الله. هذا ولدي مسكين كيعاوني، جمع لي انا البيت، باقي غير نشطب وداكشي، وانا باقي روينه غنعاود. المهم ماشي اليوم نفرش خليتها من بعد. وكيف قلت لكم خلاصه القول، نحاولوا ندعموا الاقتصاد ديال البلاد، وعلاش لا نشريو من المنتوجات ديالنا؟ علاش حنا زعما ندعموا لهم اقتصادهم وفي الاخر يقتلونا بسلاحنا، بفلوسنا، باش يقتلوا وليداتنا وخوتنا في غزه؟ علاش حنا نعطيهم هذه الفرصه؟ وعلاش ما ندعموش اقتصاد بلادنا؟ هذه كناخذ منها جوج، هادشي ماشي اشهار، كناخذ منها جوج كتقدني. هذه حتى هي 5 كيلو، وعندي déjà القمح باقي عندي ديال المطحون اللي بالنخاله، و déjà عندي باقي عندي القمح ديال spécial، داكشي علاش جبت غير force 5 كيلو. المهم هادشي اللي كاين، وعافاكم عافاكم بقاو متضامنين، بقاو مقاطعين، حيت بالمقاطعه كنعاونوهم. واخا ما قدرناش نعاونوهم اننا نمشيو نحاربوا ونكونوا معاهم يد وحده، ولكن واخا غير من بلاصتنا ومن ديورنا نقدروا نعاونوهم ونقاطعوا المنتوجات ديالهم. وكيف كتشوفوا دابا المقاطعة راه خسرتهم بزاف، وحنا بغيناهم ديما ان شاء الله في الشتات وفي الخسران يوما عن يوم ان شاء الله. ربي ان نصر الله لا قريب ان شاء الله. ونتمنى لهم الصمود في وجه الاعداء، والله يفرج عليهم، ودعواتنا معاهم، ربي يشملهم برحمته. يلا نخليكم شي نجمع روينتي، باقي ليا الصابون، باقي ليا روينه روينه، باقي الغدا ما طيبتوش. المهم نخليكم على خير، تهلاو في راسكم. بالنسبة لهذا الشيء مازال انا غادي ان شاء الله حتى غنخلي لكم total في الاخر في المونتاج، total ديال هاد الشيء اللي شريت. اما اللي كان déjà باقي عندي ما غاديش نحسبو. اللي شريت لهاد الشهر غادي نخلي لكم شحال المجموع total ديالو في الاخر. بالنسبة للخضره راه كنخلي تقريبا 100 درهم لكل سيمانه، 100 درهم لكل سيمانه كتقدني في الخضره. كل مرة كنجيب حاجه، كل مرة كنجيب حاجه، حيت عندي الثلاجة خاسرة كنجيب l'essentiel. اما ال dessert وهذا ما داخلش في الاقتصاد ديال 1000 درهم. ال dessert واللحم والدجاج والكفته وداكشي كنخليه على راجل، على حساب شنو الظروف ديالو عنده، راه كيجيب اللحم. المهم كل نهار الظروف ديالو. المهم الاقتصاد ديال الشهر l'essentiel هو هادشي دابا اللي كتشوفوه قدامكم، اللي نقدروا نعاونوا بها راسنا في ظرف هاد الازمة وهاد الغلاء، ونقدروا نقاوموا حتى حنايا مع هاد الغلاء. يلا نخليكم على خير، تهلاو في راسكم، ونتمنى تكونوا على خير وتبقاو على خير. السلام عليكم. بالنسبة ها هي 35 34 درهم ديال فرماج احمر، وكان شات لي موتزاريلا من الشهر اللي فات. شوف شحال عطاتني ديك الكمية اللي صورت معكم في الاول، شوف شحال عطاتني. تبارك الله عامر. غادي نخلطهم مزيان، فيه جوج، فيه الابيض وفيه الاحمر. المهم نخلطهم بجوج ونديرهم في ال congélateur. نبقى ندير بهم هكا les pâtes، كيتنسوا بهم les pâtes. الدراري الصغار كتعرفوهم عز عليهم فرماج احمر. المهم انا ولادي عز عليهم فرماج احمر، كنستنيهم بحال هكا شي اكله خضراء هكا ما كيبغيوش ياكلوها، شي خضرة sautée ما كيبغيوش ياكلوها، ولا les pâtes كنديرو اليوم مع فرماج حمر كياكلوه. اي حاجة ما كتبغيوش ياكلوها هكا خضروات ولا شي حاجه، الروز glacé، الروز العادي تا غنزيدو فيه شوية فرماج حمر، تنسموه بشوية الزعتر كيجيو زوينين. اكلات بزاف ديال الدراري الصغار كنسمو تنزيد معاهم فرماج حمر كيعجبهم كياكلوه. المهم شحال الكمية اللي خرجت ليا غنديرها. ما عندي الفريكو صغير، غنديرها، واصلا déjà خسر ليا في هذا. المهم كتبرد غير شويه. المهم انا غنديرها في شاسيه ميكا عاديه، وحيت ما عنديش l'espace، ما خصها دار في soupière. اللي عندها الفريكو كبير ديرها في soupière وديرها في ال congélateur، واللي بحال عندها فريكو صغير ديرها غير في ميكا. وهذه باقي ما خلطتش، غادي نخلطها مزيان في شي بانيو، وابخي غنديرها في شاسيه ونديرها في الفريكو. سلام الغزالات، اليوم نهار جديد، ممكن ندير لكم فيديو واحد. المهم هذا الحليب غندير به واحد العصير للوليدات، الزيتون ناخذ شوية شويه. المهم اللعيبة ديالو نخلط انا كلشي كنخلطو هنايا. شوفوا الزيتون، ناخذ هذا ال produit هذا مزيان هكا هذا البهار وداكشي. المهم خديت هادو زوينين، هادو تشاركتو معاكم في الحيل، حيله في دقيقه. المهم هذا راه مزيان كديري به الا تخنزرتي ما عندك la crème fraîche محتاجه، كطيبي به les pâtes، وحتى كديري به la crème fraîche للكيك. خديت هذا وهذا، هذا ديال هذا كندير ليه به les pâtes، وهذا ديال الحلويات. المهم هذا ولدي كيحماق على سبايدر مان، وهذا خديتو للدجاجات، قال لي مزيان. المهم غنجربو معاكم شنو كان نقول لكم. برافو ولدي، هانتوما روح الوطنيه، ولدي تبارك الله عليه. عندهم اليوم شنو عندهم؟ شي احتفال ديال المسيرة الخضراء ولا حفله. المهم عندهم احتفال، قالت لهم نجيبوا الرايه، قلت لي ما كاينش احسن انك ترسمها، والتوني ما كاينش احسن انك ترسمها بيدك باش تعرف كيحسوا بها الدراري، احسن من انك تشريها ويديها يدوز بها الوقت في الاخر يجي يشركها. هكا كتكون عندها قيمة اكثر وكيحس بها اكثر. كيف كتشوفوا غندير لهم فيها غير عود، جبتو ليهم الشجر هكا باش نلصقو هنايا وغتولى رايه المغرب. هكا عملية يدوية من احسن تبقاو ديروهم مع وليداتكم باش كيحسوا بهم، كيحسوا كيديروا شي حاجة بيديهم، كيحسوا بها اكثر من انك تشريها لهم وتعطيها لهم. برافو الدراري. هذه خديتها طونش 5 دراهم، مزيانه هكا الموينات. شوفوا وخديت هاد الجفاف، كنت خديت جفاف اخر غالي وصراحة انا 5 دراهم 160. المهم ما كاينش ليا، نجرب هذا. وخديت هاد الصنايبيله. المهم هادشي اللي زايد اللي تاجي نصيب، هادشي اللي زايد هادو بحال الصنايبيله وهادشي غادي ما غاديش نحسبوا لكم، غادي نحسب لكم غير التقديه بحال هادشي اللي غادي تاخدي منها، هادشي اللي ضروري essentiel. انا بحال هادشي كاع غادي نحسبوا لكم بحال هادشي، والحليب ما غاديش ندخلو لكم في هادشي. بقى معايا غنحسب هادشي اللي خسرت ونقول لكم total شحال. هانتوما كيف كتشوفوا انا حسبت لكم المصاريف ديال داكشي. كل مرة كنجيب كنحط، كل مرة كنجيب اللي جبتها بحال هكا، كنخرج بعض المرات كنتفكر شي حاجة كنجيبها. المهم المجموع جاتني 509 دراهم. 509 دراهم غادي نحطو 400 درهم ديال الخضره، غتشيط لينا تقريبا 100 درهم قل شي حاجه. المهم هذيك 100 درهم تنخليوها، 400 درهم ديال الشهر كنخليوها، كل مرة الا خصنا شي حاجه، كل مرة الا خصنا شي حاجة كنجيبو بها. المهم 1000 درهم كديركم في الخضره، عندكم الخضرة وفي داكشي ديال العريس، ال dessert خارج من المصروف، والبوطه خارجه من المصروف، وحتى اللحوم خارجه من المصروف. المهم هادشي غير الخضر والعطريه وداكشي. المهم داكشي ديال العيد. المهم 1000 درهم، 1000 درهم غادي تقدكم في الشهر، تقدكم في الشهر. السلام عليكم.